فيسبوك كان انقطع لي، je pense pas علاه، بالك من ال connexion. البنات بارطاجوا لي ال live. البنات راني وريت لكم الصفحة تاعي. باش عطيني portable تاعك، ديري الصفحة باش نوري لهم من الفيسبوك، نوري لهم الصفحة. البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. لا لا، غير ستار. صح، عاودي ديري كوكو هاكي وتروحي اسماء. شوفوا. البنات الصفحة تاعي هيالا اللي دخلوا جدد. جاية pantacourt تديها بعدا. كليكو فيها، ديروا j'aime، ديروا abonner باش يوصلكم الجديد. بوتيك مالك، شوفوها ال photo de profil تاعي. ديروا j'aime، ديروا abonner باش يوصلكم كل جديد. على بالي بلي كاين اللي تعرضوا لل signal طيروهم. عندك هذا. غير صالوا البنات صفحة بوتيك مالك. دلع الخمار، ديري ال couleur تاع خمار clair، obligé تدي couleur حمالي. شكرا على النجوم فاطمة السمراء، ربي يخليكم. هذاك اللي تبغي الخمار كل باش اي شعر يجي معاه اي couleur. غير صالي البنات، راني وليت من جديد. موديل هذا الموديل اللي لبست لكم ال couleur قبيلة فيه. شوفوا هذا الموديل فيه 3 couleurs. فاطمة تعطيني ال couleur تاعها اختي، نزيد غير نوريه باش نوصل، باش نوريه عاود les modèles. سرواله يجي pareil جاي مستور وكاع هما الا فلاني بعثتهم. ميمي ما فهمتكش حبيبتي، واش هي اللي رفدتها طفله؟ كاش جديد ولا والو؟ هذه قولي لهم اليوم بلي باقي هذيك جوج حبات. واش هي؟ 40 42 ها ولا. شوفوا البنات هاي ال couleur تاعها ال bleu، شوفوا ال bleu وال vert تاعها بدلي لهم الاخرى اللي فيها صدر في الظهر. شوفوا فيها 3 couleurs في ال crêpe، و la marque toujours la marque بامبوليتا، la marque سيغاز. هاكي هذه اللي رفدتها الشيره فاطمة، ماشي الشيره، تسمعك على الشيره. طلع علينا. لا هذه راهي باقيت لي زوج حبات البنات، هذه راه باقية 42 وال40 البنات. هاكي oui oui. هذا كاين. البنات شكرا على القلوب، ربي يخليكم عميراتي، بارك الله فيكم يا دار البنات. صح، نخلي لك 46 في هذا. شوفوا الموديل هذا البنات. يلا البنات صحة فطورك اسماء شمس الدنيا، صحة فطورك حبيبتي. يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. ال partage ثم ال partage. كاش ما شفتي موديل يا دار البنات؟ كي جاوكم les modèles ردوا علينا في الخاص، راه ردوا شمس الدنيا. صحة فطورك حبيبتي. يلا البنات بارطاجوا لي live، ما تنسوش صحاب التيك توك تاني نتوما، خاصنا بدعية simple. دوك نوري لكم les modèles. هذه جاية simple، جاية chargée غير في الصدر وفي الظهر. شوفوا البنات حاجة شابه، حاجة تاع عيدها والعيد يليق له شوية، حاجة doré. صحة فطورك واش هي طيبة. شكرا اسراء المعراج، ردوا في الخاص فاتي، رانا نردوا حبيبتي، غير صبروا نكملوا ال live ونردوا. top de top rose de sable، شكرا حبيبتي. غادي نلبس لكم موديل اخر ونرجع. صح جاية. عطيني ايوا الله يجيب لك شوية عسير ان شاء الله. عقوبه خيتك ان شاء الله. السلام ورحمة الله. موديل اللي دار ضجه في بوتيك ملاك البنات، عاود وفرته بالوان مختلفة و les couleurs شابين البنات كما راكم تشوفوا. فراشه دخلت، كاين بدعيات grande taille. oui حبيبتي عندك بابيون فاطمة، اول مرة نشوف بابيون في الليل. انا جيت جبتها معايا والله غلامة، كون جيتي في شحال. بالك جاعي عمري ما شاء الله. تخلي لي sabot تاع الريش كي داير حبيبتي sabot، واو ولا اروع. شكرا rose des sables، ربي يخليكم. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل راه في ال bleu turquoise البنات، في ال bleu كيما راكم تشوفوا ال bleu، في ال bleu هكا راه يبان normalement، مش عارف. واو ولا اروع. شكرا اسراء من المعراج. الجلابه شحال كي دايرة جلابه حبيبتي؟ يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق. عندك شكوى عندي مهتمه، مرحبا بك حبيبتي، اختي عايشك، مرحبا بك حبيبتي. البنات اللي بغات الموديل تبعت لي في الفايبر ولا الواتساب، numéro téléphone 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات اللي بغات الموديل تبعت لي في الفايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة راني وريت لكم صحاب التيك توك الصفحة تاعي. بشرى عاودي واعطيني الصفحه، عطيني الصفحة من عندك نوري لهم. التليفون عطينا التليفون باش ديريه لهم هكا. ربي يبارك في تجارتك ويقوي كل شيء شباب. شكرا حبيبتي يا اختي. وين بلاصة؟ وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل ل 58 ولاية، خدمة التوصيل ل 58 ولاية. مرحبا بكم البنات. هاي الصفحة تاعي دخلوا فيها، كليكيو فيها، ديروا j'aime، ديروا abonner البنات باش يوصلكم كل جديد من بوتيك ملك. لا خاطرش بوتيك ملك كل يوم والجديد. غيبت عليكم هذا الاسبوع، على بالي بلي درت زبله قد راسي، mais لا غالب جيت وجبت لكم جديد. نبغي انا كي نجي كي نبان نبين جديد معايا، ما نبغيش غير صوالحي ويتعاودوا. هذا البنات هذا الموديل اللي يتوفر من la taille من 40. صفحة الانستغرام تاني هايلة، دخلوا فيها، راني سامحه فيها شوية mais ان شاء الله غادي نولو نضربوا فيها تاني. راني حاطه في صفحة الانستغرام تبان لهم بالمقلوب، يبان بعد بصح تشوف photo de profil تبان. عطيني غير كاغط تشوفي البنات، راه يبان لكم ال live البنات، راه يبان ال live. Top des tops. شكرا. البنات يا اختي شحال البنات، وري لنا موديل جلابه. دوك نوري لكم les tailles نتاع الروبا اللي راكي لابستها من 40 ل 46 البنات. قيساش تحلوا 7 على 10 على 11 البنات، من 11 للربعة ونص البنات. المحل تاعي وهران دار البيضاء، حدا la salle des fêtes افراح الجزائر، ماشي حداها وماشي من موراها وماشي en face ليها البنات. شوفوا كي توصلوا la salle des fêtes عيطوا في التليفون، numéro التليفون 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات اللي ما تعرفش تدخل la page في الصفحة تاعي بوتيك ملاك، تكليكي فيه ويخرج لكم الفيديو تاع طريق épinglé. اختي حنبوك تدخلي رد عليا message، بغيت نشري ما كيش تردي على البداية اللي دخلت جديدة. حبيبتي مازال ما درناش les prix، من بعد نديروا les prix. علاه ما تقولوش سومه الاسعار في الخاص حبيبتي، اعتذر. صحاك تيك توك انت شابه الله يبارك. شكرا حبيبتي ربي يخليكم. البنات هذا الموديل توفر في 3 الوان وتوفر في لون الباج اللي هبلتوني عليه، بصح ان شاء الله غدوه تدخل باذن الله. معليش نرسلك في الميسنجر ورسلي حبيبتي. ما شاء الله تبارك الرحمن. قولي لي باش نفهموا حبيبتي. شوفوا المحل تاعي صحاب التيك توك سمعوا غاية، même صحاب الفيسبوك، المحل تاع ال rond-point تاع دار البيضاء، تهودوا طريق البركي غادي تلقوا les boucheries و les، شوفوا la salle des fêtes خلوها على يدكم اليسرى، les boucheries les alimentations على يدكم اليمنى، تدخلوا مع الطريق تاعهم مع la ligne، كي يكملوا حيط صفر دوروا معاه هودوا tout droit كي راكم رايحين لطريق الزيتون. كيما راني نقول لكم البنات بارطاجوا les lives maximum فضلا وليس امرا. كي توصلوا تما اللي ما عرفتش تعيط في ال numéro ونجاوبوها وندخلوها حتى للمحل. مرحبا بكم. الصفحة تاعك بالمقلوب، اعطيني قلت لكم بالمقلوب، اعطيني ديري لي الصفحة تاعي غادي نقلب لهم منها، غادي نبعث لكم دروك، غادي نديرها لكم بالمقلوب، دوك نديرها لكم، ندور لكم، نقلب لكم نقلب لكم منها تنقلب ولا منها؟ شوفي بحث. لا لا لوس قلتي قلبي وحدك، وين غادي نقلب؟ سلامة. لا ايام بعد وريه. صحيتي اختي، صحة سحورك. شو نقلب هذا؟ وين نقلب؟ وين نقلب؟ plus ماشي، معرفتش كيفاش نقلب. هذه لا، هذه باش ما على باليش كي نقلب منا تشوفي. يا عذرا يا عذرا حبي يا عذرا. OK ça y est بديتي تتواصل كيما قالت لك مهنيا. والله ما فيها حبيبتي، انت كيما هيا تاني هيا ديري تليفونك. البنات غادي صحاب التيك توك غادي نوري لكم la page تاعي. هايا هايا ديروا capture البنات، ديروا capture دوك نوريها لكم صحاب الفيسبوك نتوما تاني اللي دخلتوا معايا جدد. هاي الصفحة تاعي البنات، غادي غير تكليكو فيها غادي يوصل لكم لاي جديد. ولا وثاني الفيديو تاع الطريق البنات ديروا capture. يا درا البنات درتو capture. هاي الصفحة تاعي تاع الفيسبوك بوتيك مالك البنات. طاي نوريها تاني لصحاب الفيسبوك، ما تقولي بعدا حقرتوني. هاي la page تاعي. يا درا درتو الصفحة تاعي. هاي لصحاب الفيسبوك. سلام، ارسلت لكم اليوم في الميسنجر ما رديتش عليك، ردوا عليك حبيبتي. مرحبا بك حبيبتي، والله ما فيها، والله ما فيها. الشحن شوية راه يجينا غالي، رانا فضلناك اختي. يا درا البنات راني ابعثت لكم، راني وريت لكم. ادخلوا كليكو في الصفحة تاعي غادي تلقوا les modèles وغادي تلقوا des photos. غادي déjà دروك غادي كي نكمل. وعبد الحق راني en live، دخل كي نكمل نعيط. هذه بدعية الزرقاء اللي راكي لابستها فيها les tailles وشحال دير؟ répondez حبيبتي من 40 لل 46. هذه 07 في الظهر. ردي علينا ام نزار، مازال ما درناش les prix اختي، مازال ما درناش les prix حبيبتي، les modèles جدد. فيها les couleurs البنات، هذا الموديل فيه les couleurs، غادي نوري لكم les couleurs اللي فيه. وين راكم حاليا؟ وهران دار البيضاء حبيبتي، وهران دار البيضاء. شوفوا la salle اللي تخليها على يدكم اليسرى، الدورة الاولى غادي تلقوا les boucheries طريق Grande Terre. البنات راني دايرة في الصفحة، دخلوا صحاب التيك توك دخلوا للصفحه تاعي غادي تلقوا الفيديو تاع طريق épinglé، غادي غير تكلوكو فيه يجيبكم حتى لعندي. فيهم les tailles حبيبتي، راني répondi عليك مينا. شوفوا هذا ال sabot البنات اللي دخل اليوم موديل جديد. فاطمة عاودي وري عطيني الاخرين les couleurs، غادي نوري لكم les couleurs. ردي علينا ام زي نزار وحبيبتي واش نرد عليك؟ كاين توصيل حبيبتي اسيل، كاين حبيبتي خدمة التوصيل ل 58 ولاية. مرحبا بكم، عندي خدمة التوصيل في 58 ولاية مع شركة توصيل يالي ديال البنات. شحال اختي الاسعار في الخاص حبيبتي؟ ردي علينا غادي نرد عليكم. سلام، ارسلت لكم message ردوا علينا غادي نرد عليكم حبيبتي. سلعه تهبل، كنت حابة نعيد من عندك بصح غالي ما كانش. robes solde كاينين حبيبتي les robes solde. اعطيني الانستغرام اختي نبعث لك. OK اسيل دوك نبعث لك الانستغرام. دخلي شوفي، دخلي في الصفحة في الفيسبوك غادي تلقي الانستا تاعي، راني حطيت لكم الرابط تاعها. رسلت لك واتساب دوك répondi، راني دايرة live بالتليفون اللي فيه الواتساب 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. les deux numéros فيهم فايبر واتساب ميسنجر. سلعه تهبل. شكرا حبيبتي ام زكريا ربي يخليك، ولا اروع سلعه ما شاء الله. شكرا. غادي نلبس لكم la deuxième. couleur تاعها ونرجع، ما تروحوش بعيد. توصيل لولاية البيض، oui حبيبتي كاين. اسيل بعث لك الصفحه، دوك نعاود لكم ندور لكم وتشوفوا رابط الصفحه، تدخلوا فيه، كليكوا فيه، ديروا j'aime، ديروا abonner باش يوصلكم كل جديد. وين المحل اختي والتوصيل؟ ميليسا 31، واتس. شوفوا ميليسا 31، دار البيضاء. هادو 8800. واه في l'original. كيما هكا. شاهي والله ما دوك نشوف من بعد، عاودي ولا. دوك هي بروحها. شوفي هادو في l'original حبيبتي، شوفي copie اللي دخلوا موديل جديد. شعل البدعية ال bleu؟ مازال ما درناش les prix. نعتينا لها بصون ربي عايش. ما ماشي مازال، غادي كي نشوف. ام نشوف. زكريا، دخلي في les lives اللي فاتوا، دوك تكونوا ملونسيتهم. واه شوفي غير pointure. زيد تجي تقولي لي ما طلعتش. لا ولا 12 اي صحيح. شوفوا البنات la deuxième couleur في ال noir، la couleur في ال noir top de top، حاجة fort، حاجة classe. البنات هذا الموديل جبته المرة اللي فاتت، راني في اسبوعين ملي وفرته وكمل في رمشه عين وعاود وفرتها لكم، ها عاود وفرتها لكم في اللون الاسود وال bleu اللي كنت لابستها و le vert اللي غادي نلبسها لكم. mais ام زكريا، دخلي في les lives الاولى غادي تلقاي les robes اللي كانوا promotion. التكتان تاعها شباب. يلا البنات بارطاجوا لي live. بدعية الكحله اللي وراك كي دايرة حبيبتي؟ بدعية الكحله اللي ورايا. وين المحل اختي؟ وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولاية. شوفوا الموديل هذا كي جاي معمر في les deux côtés. شحال السعر؟ وهران دار البيضاء حبيبتي، السعر في الخاص. لبسي ال vert كي دايرة vert، غادي نلبس لكم ال vert. نعتينا les robes soldes. ام زكريا عندك مقاس كبار؟ عندي 46. وين في دار البيضاء؟ شوفي دخلي la page غادي تلقي الفيديو تاع الطريق épinglé في الصفحة. فوتي باش ما شاء الله اللهم بارك، سلعه top. احنا من سبق من سيك نجو نشرو عليك. مساء الفل حبيبتي، يا مساء النور، مساء الفل، مساء الياسمين. كاين توصيل اضرار، كاين توصيل ل 58 ولاية. مرحبا بكم البنات، كاين توصيل، خدمة التوصيل متوفرة البنات ل 58 ولاية. وحنا مرحبا بك حبيبتي. البنات وين بلاصة؟ وهران دار البيضاء. باش راه عاودي حنبوك نقولي لهم عندك مقاسات كبار؟ عندي مقاسات. غادي نلبس لكم موديل اخر. خلي غدوه نخدمها، ما غاديش يجي بلي صباح. البنات شفتوا الموديل هذا، غادي نلبس لكم في ال vert تاعه. وين نقدر نتواصل معك؟ فايبر واتساب حبيبتي، فايبر واتساب. حلويات فايبر واتساب، numéro 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات numéro 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. 46 كاين حبيبتي ام نور، ام نور الدين. وين لا بشرى راني حاسب بغيت زعما نبدل لك la couleur، قلت لك عندك لبستي كاع تبقى لك غير البيج. وهادو هذيك وقيلا فيها الحزام. البنات شوفوا لي ال vert، راني وليت لكم بال vert. ال vert تاعها شابه بزاف، les couleurs top de top، classe de classe. وحبيبتي حلويات تقدري تتواصلي معايا، مرحبا بك. سلام اختي، لاباس؟ ما شاء الله عليك، نورتي داك النهار في قناة الباهيه. غوصه شهادي وراك غوزه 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 325. قبلاتي حبيبتي، ربي يخليكم. شحال وين بلاصة؟ ام جوري وهران دار البيضاء. دار البيضاء عندها salle de épingler لهم الرقم. البنات هادو les modèles جدد. هذا الموديل دخلته لكم في ال noir ودخلته لكم في البيج، وعاود وفرته بالالوان تاعها بناء على طلبكم البنات. نتوما بغيتوا هذا الموديل وطلبتوني عليه، عاود وفرته لكم من جديد بناء على طلبكم اميراتي، بناء على طلب الزبونات اللي طلبوني وقالوا لي اسماء موديل شباب جيبيه لنا، وعاودي وفرة لنا من جديد. وفرته بالوان، هادو هما les couleurs، ووفرته في البيج كذلك. غدوه ان شاء الله يتوفر لون البيج ونلبسها لكم باذن الله. كيفية الدفع؟ دفع par CCP، خاطر شياليدين انا مانيش دايرة عقد شراكة معاهم. c'est pour ça تفيرتوا لي تصوروا les talons ونبعث لكم. الحمد لله عندي مصداقية في هذا الكلام. الخضرة جاتك تهبل، شكرا. فيها les tailles 52؟ لا حبيبتي 46 numéro فيها. لا حبيبتي. البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. البنات live راه 644. ماشي تورينا تيك توك تاعك، دوك نوري لكم تيك توك تاعك. هاي راه وين ها ولا تيك توك. البنات صحاب الفيس épingler numéro اختي خير ça épinglé تاع ça épinglé ته لكم. البنات ديروا capture، عاودي وري لهم la page. شابين، شكرا شكرا حبيبتي. ديروا capture البنات، وغادي دير لكم الصفحة تاعي هنا وهنا هاي الصفحة تاعي تاع الفيسبوك. دخلوا كليكوا فيها، ديروا abonner، ديروا j'aime. هذا فيه شي تخربيط البنات. هاي الصفحة تاعي تاع الفيسبوك، راكم تشوفوا فيها الصفحة تاعي تاع الفيسبوك. دخلوا كليكوا فيها، ديروا عاودوا وريها هنايا، كليكوا فيها، ديروا capture للصفحه تاعي هاكاك. هاي الصفحة تاعي البنات، كليكوا فيها طيب وديروا j'aime، ديروا abonner باش يخرج لكم الجديد. خاطر دابا كي ندير هاك وهاك في ما جاياش وافيه. انني لابسه ال40 البنات، ال40 تلبس حتى ال42 جايين وافيين، بصح ال52 لا ما نضمنكش. بالك ال46 تلبس maximum 48، 52 ما نضمنكش. كاين توصيل بناتي، كاين توصيل 58 كاين توصيل المستغانم. قلت لكم كيفية نكوموندي من عندك. ديري لي capture لل modèle، دخلي في الفايبر ولا الواتساب ولا ميسنجر الصفحة وبعتي لي ال modèle، capture لل modèle، وقولي لي la taille la couleur. كي نتفاهموا نبعث لك numéro CCP تاعي، تفيرسي لي تصوري لي le talon تاع ال CCP ونبعث لك معايا ليدين. كي تلحق تما تخلصي السعر التوصيل برك تاعك اللي وصلوها لك. سلعه top يا الزينة، شكرا حبيبتي ربي يخليك. les couleurs كامل شابين. oui حبيبتي les couleurs كاع شابين. وين حله؟ وهران دار البيضاء حبيبتي، وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل ل 58 ولاية. مرحبا بكم. شوفوا هذا الموديل اخر مرة فيه 3 couleurs البنات، و quatrième couleur باذن الله تتوفر بيج. شحال توصل لقسنطينه؟ سعر التوصيل انا خاطيني يا ليدين، هما متكلفين بسعر التوصيل، يعني سعر التوصيل يتبدل من ولاية لاخرى. ورينا بالعيه طار صغيرة، هذه فيها ال 40 البنات. تسمى انتي نديرو فيك. حبيبتي ماشي هكا سلطانة. دروك انتيا كي نبعث لك ما كاش شكون يجيب لي دراهم حبيبتي. c'est pour ça انا يا ليدين مانيش دايرة عقد شراكه، الحمد لله راهم يفرسيو لي ويبعثوا لي والحمد لله. انا عندي سمعه تاعي وعندي la page وعندي محل يخدم عليا، ما غاديش نخسر على حساب على زوج دورو، نخسر السمعة تاعي ونخسر la page ونخسر بزاف صوالح اللي بنيتها في شحال نخسرها في بدعيه. لا غالب راني نتعامل هكا، اللي هملوا اللي دخلوا للاخر غادي يشهدوا فيا. غادي نلبس لكم موديل اخر. البيج اللي موراك. البيج هذه ال croisé لبستها لكم، دوك بالك نعاود نلبسها لكم tout de suite من بعد. راني دايرة les photos، دوك من بعد نحطها لكم، نحط لكم des photos عليها في التيك توك. شكرا ام عبدو. شكون قلت لك tu es top ما شاء الله. شكرا حبيبتي. صاي كمل هذا الموديل. واو تكملي ولا هذا خسارة كيما هي. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا ال modèle top top. شوفوا الكتان تاعه مازال ما خدمته، c'est la première fois. ال tissu تاعه ولا اروع البنات، ماشي كريب ماشي حاجة واحدة اخرى البنات، حاجة خرجوها في الترك، حاجة هذه. شوفي noir لبستها، هذيك ما لبستهاش. هاي لا حطتها لي بدعيات جاي 38 كاع يلبسوا 38. راه تما فاطمة وقيلا عاودي لنا la page، عاودي لهم la page دوك نعاود. يا والسعر، في الخاص حبيبتي. وين جاي المحل؟ وهران دار البيضاء، وهران دار البيضاء. دخلوا la page تاع الفيسبوك غادي تلقوا الطريق épinglé في الصفحة. هنا مانيش عارفه علاه ما هاي la page البنات، هاي لا هاي la page تاعي في الفيسبوك، غادي تلقوا تدخلوا فيها البنات، كليكو فيها باش يخرج لكم الجديد. شوفوا البنات هاي لا الصفحة، ديروا capture البنات، الصفحة تاعي بوتيك ملاك البنات، فيه هادي la photo تاعي، خاطر كاين بزاف بوتيك ملاك. يا درا البنات درتو capture؟ ورينا البدعيات دوك نوريكم حبيباتي. لبسي غيرها هذه فيها 50، هذه فيها 50. واش باش تبدا؟ 1 2 3 4 هذه 1 2 3 4. انا شاني لابسه 1 2 2. البنات السعر من فضلك، السعر في الخاص حبيبتي. شحال بدعية الباج شابه بزاف، قولي لي السومه. الباج فيها les couleurs البنات، غادي نلبس لكم ال noir تاعها ولا ال rose tout de suite من بعد، غير ما تروحوش. اللي بغات تشوف البدعية دوك تكون نعاود نلبسها لكم بالخف، نختم لكم بها. لا ما طاميش ال blanc ما بقاتش الغوش تاعي، ولا ما جابها لي شوفوا. شوفوا البنات la deuxième couleur في الموديل هذاك، شوفوا كي جاي شباب البنات، حاجة classe، حاجة top البنات كيما راكم تشوفوا. يا درا البداية رجع لينا في الميسنجر، دوك نرجع لك ام رحاب حبيبتي. يا درا البنات كي جاكم الموديل هذا؟ كي جاكم البنات؟ هذا يبدا من 1 و 2 و 3 و 4 البنات. هذا فيه deux couleurs، فيه le noir بال blanc وفيه ال noir بال rouge البنات. واش هاك شباب، واش ديري له مكياج؟ روحي شنو نعسل ندير normal، ندير Maybelline fond de teint، ندير Maybelline البنات. شحال الاسعار في الخاص حبيبتي؟ اسعار في الخاص وين exact؟ في دار البيضاء. شوفوا البنات ال rond-point تاع دار البيضاء، تهودوا طريق البركي، كاين la salle des fêtes افراح الجزائر، خلوها على يدكم اليسرى. الدورة الاولى غادي تزيدوا غير تمشوا شويه، الدورة الاولى على يدكم اليمنى غادي كي دوروا تلقوا les boucheries، les alimentations، كاين طريق معاهم، دخلوا في هذيك la ligne الزوجة تاع الطريق الكبيره، كملوا كاع الحوانيت كملوهم. كي تشوفوا حيط اصفر دوروا معاه، هودوا غير شوية غادي تلقوني تحت les bâtiments على يدكم اليمنى. يا درا فهمتوا ولا مازال؟ واللي ما فهمتش تدخل للصفحه تاعي في بوتيك ملاك، دير j'aime، دير abonner bien sûr، باش يوصل لكم الجديد، وتلقوا الفيديو تاع الطريق هو الاول في الصفحة épinglé. كما راكم تشوفوا فيها deux couleurs. اللي لبستيها شحال؟ ديري لي capture حبيبتي وبعثي لي في الخاص. اعتذر في الاسعار ماشي في الصفحة. تعيشي واش من la taille راكي لابستها؟ ال blanche راني لابسه deux، ال blanc راني لابسه taille une البنات. شوفوا la taille une جاتني، وال rouge taille deux كنت لابسه، جاتني شوية ماشي différence بزاف، بصح taille une جاتني سوا سوا. la taille une تلبس 38 40 حتى 42. مريم مينا لا حبيبتي. شوفوا البنات صحة فطورك اختي. عندي جلابه ولا غير بدعيات؟ عندي جلاليب oui حبيبتي، تفضلي عندي للحانوت وتشوفي les modèles. مرحبا بك حبيبتي. هذه غير ديري لي عليه الحياة، راهي غير ديري لي عليه فيديو شوية. من بعد ديري شوية هذا صح هذا صورتك الموديل الشباب هو اللي دار ضجه في بوتيك ملاك الاسبوع اللي الماضي اللي فات، وفر ما غلانيش كمان. البنات وراكم اصحاب الفيسبوك راهم راقدين، انستا تيك توك راهم ناشطين. اسم الفيسبوك من فضلك بوتيك مالك، عاودي وري لهم حنبوكي la page. البنات غادي ندير لكم، نعاود نوري لكم la page، دخلوا ديروا بالخف capture. هيا ها خفي باغي تجيبي بينا الصباح نسيمة les modèles. راني نوري les modèles هذا ماناش نطولوا في الموديل، مانيش نطول. ها ولا اسم الفيسبوك تاع الصفحة تاعي. يلا البنات ديروا له capture البنات، ديروا capture لل modèle البنات. ها voilà ça y est هاك البنات. هذا الموديل اللي كما قلت لكم داير ضجه، ديري لي فيديو، داير ضجه في بوتيك ملاك، وعاود وفرتها لكم بقوة البنات. لبسي الباج دوك نلبس لكم حبيبتي، دوك نلبس لكم، وفرتها لكم بقوة خاطرش سقساوني عليه بزاف les clients، بناء على طلبكم عاود وفرته من جديد. شوفوا الموديل هذا، شوفوا كي جاي البنات، شوفوا الظهر تاعه جاي 3 كار بالنمري، حاضر ناظر معانا، جاتك تهبل. شكرا. واش من ولاية؟ وهران حبيبتي، وخدمه التوصيل ل 58 ولاية. Oui مرحبا. البنات كي جاكم هذا الموديل؟ ممكن الثمن عبالي راكي لابستها في الخاص حبيبتي. نحلو غدوه مول الفطور، نحلو حبيبتي، نحلو الصباح من 11 ل 4:30، ومن 9:15 مع العشاء، مو العشاء قولوا من 9:15 حتى لل1:30. يلا البنات partagez les lives على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. اليوم الفيسبوك ما راش في صالحي، اليوم الفيسبوك ما راش في صالحي. CCP كيفاش CCP حبيبتي؟ CCP الدفع شدمد، ما عنديش ما عنديش شراكة مع ياليدين، c'est pour ça ما يجيبوليش هما الدراهم، c'est pour ça نبعث لكم CCP تفرسولي كي نتفاهموا على الموديل وعلى la taille تاعكم، ومن بعد تعطيني الاسم واللقب وال numéro والولاية ونبعثها لك مع ياليدين. يعني لبسي الباج. هذا دخلت شفت نقدروا ندير هادو. البنات شوفوا لي هذا الموديل. مش قطيفة لا crêpe، crêpe البنات. شوفوا لي هذا الموديل البنات. لبسي البيج دوك نلبس لكم البيج هادي دوك نلبس لكم غادي نشوف غادي نقعدوا اسمع خلاص. صح العيلة واحد زوج قال غادي نحط لك داك الحزام خما ننسوها. اختي حلينا حانوت في عنابه ما فيها والو يعجب ان شاء الله حبيبتي. على هلا عندي خدمة التوصيل لعنابه، مرحبا بك حبيبتي. ديري la commande تاعك la taille ولا la pointure تاع الصطاب ولا بغيتي، ونبعثوا لك حتى لباب الدار. عندي les clientes تاعي من عنابه، تيزي وزو، اليزي، بجاية، والله لا عندي الحمد لله. هذا وين رسلت les colis والحمد لله يوصلوا لهم. عندك même pas 2 jours 3 jours يكون عندك. نلبس الموف ولا شوفوا البنات هذا الموديل، شوفوا كي جاي. هذا جاي في 3 كار، اللي تبغي 3 كار يجي chargé في les deux côtés البنات. شوفوا البنات كيفية الدفع، شحال توصل للبشار. توصيل خاطيني سعر التوصيل، دفع par CCP. كي نعرف الموديل اللي راكي باغياته ونقول لك la taille تاعك كاينه كلش. الله يبارك. شكون نفس هذاك الخميمه؟ لا كاكو هاكو حقه. الله يبارك، الله يبعد عليك العين. شكرا حبيبتي. الباج غادي تلبسها دروك؟ غادي نلبسها، غادي نلبس لكم ال noir موديل واحد اخر، نلبس لكم البيج. كيفاش نكوموندو؟ par CCP ولا فايبر ولا الواتساب؟ في الماسنجر صفحة فايبر ولا واتساب. قولي لهم هنايا شنو هما، شنو نقول لهم هنا ال numéro؟ numéro 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات عيطوا في التليفون، numéro les deux numéros فيهم فايبر واتساب ولا الميسنجر صفحة. ادخلوا في الصفحة تاعي كليكو، غادي يخرج لكم كل يوم الجديد. البنات الله يبارك، ربي يبعد عليك العين. شكرا. هاي نلبس ال noir، خاطرني لابسه البيج نلبس ال noir. هذا فيه les couleurs جاي ساعة. البنات وين راكم؟ رجعي ميسنجر. ما فهمتش حبيبتي، دوك نعاود ندير لكم الصفحة عاودي التيك توك اليوم. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل دخل في ال noir وغادي يدخلوا les couleurs تاوعه عن قريب البنات. couleur noir جاي style قفطان البنات، فيه هذا الحزام راني محزمه به. كاين اللي تبغي تعيد ب style قفطان، هي بدعية قفطان. شوفوا ال tissu تاعه كي جاي. جاي classe de classe البنات. كما راكم تشوفوا هذا الموديل. ردي علينا في الميسنجر، دوك نرد عليك حبيبتي، راني دايرة live، غادي غير نكمل نرد على حبيبتي. كما راكم تشوفوا الموديل هذا موديل الشباب، موديل محجر البنات. شوفوا الموديل ما اروع هذا الموديل البنات. قماش قطيفة، لا ماشي قطيفة حبيبتي، ما راهش يطلع الفيسبوك. كما راكم تشوفوا الدورة يوجعني يا اختي، راني بنحمل وعجبوني وكحله تسخف. قولي لنا السومه يا رب ان شاء الله حبيبتي. باج اللي كنتي لابسها غادي نلبسها لك حبيبتي، غير كونكم هانيين البنات. بعثوا لي القلوب، بعثوا لي النجوم، وين راكم؟ كما راكم تشوفوا البنات. البنات شوفوا لي اللي طلبتني على البيج، هاي البيج. شوفوا البيج كي تجي croisé البنات. شوفوا هذا الموديل تحفة البنات، تحفة والله لا تحفة البنات. شوفوا كي تجي فيها quatre couleurs، فيها ال rose، ال rose ولا اروع البنات. شوفوا ال rose تاعها، فيها ال rose، فيها هذه البيج البنات. شوفوا كي تجي معمره، فيها le vert البنات. لبستهم البنات، دخلوا la page غادي تلقوا الفيديو ملبوسين البنات وتشوفوهم، خاطش في التيك توك ما تريجستريش ال live وال noir. بصح في la page اللي ما شافوهاش ملبوسه، راني لبست لكم les quatre couleurs لابستهم. هذه غير بناء على طلب حبيبتي من التيك توك. هايلة خسارة ما فهمتش. الله يبارك. شوفوا البنات شابه بزاف وهايله بزاف روعه. شوفوا كي تجي منا موديل جديد، موديل تحفة، موديل classe. من جلابه زينوها. واو صح منا نفس الخدمة داروها في الجلابه. البنات شوفوا لي هذا الموديل الرائع، موديل جديد، موديل تحفة، موديل classe. غادي نلبس لكم، ما عطيتينيش هذيك كلها غدوه، عطيني les accessoires. شوفوا البنات يا درا يا درا انوشي يا درا انشتها لكم. شتي كي ما درت لهاش فاطمة البدعية ال bleu dédicace دايرني غد نديرها لها كي لبستها. شوفوا انوشي انوشي، هي صوريني مع انوشي. البنات هذا الموديل في شوفوا جاي بال قادرة تخرجوا بها البنات. شوفوا جاية، شوفوا كي جاية، شوفوا شوفوا كي جاية البنات، جاية ب la capuche، موديل جديد. هذه قادرة تخرجوا بها، قادرة ديروها كوم بدعية. شوفوا كي يجي تاعها rond من تحت داير strass البنات كيما راكم تشوفوا. شوفوا هذا ال serre-tête اللي زدته لكم، ما راهش يطلع مانيش عارفه علاه. شوفي في la page، شوفي شحال راه حابس لي هنا على بالكي والله شحال. ردي علينا في التيك توك. انت راكي خارجه عليهم ماشي هما. عندي 164، 154، 751، الله يبارك. شحال اختي؟ اختي بعتي لي في الفايبر ولا ميسنجر صفحة ولا واتساب، numéro téléphone 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. الله يبارك، تحفه، شكرا غزاله اللي لبستيها، شكرا. كيفاش نتواصل معك؟ فايبر، واتساب، ميسنجر صفحه. سفيرة النوايا الطيبة، وين؟ وهران، دار البيضاء. دخلي la page غادي تلقي la vidéo تاع طريق épinglé. دخلي في الصفحة تاعي، في صفحة بوتيك ملاك. تعيشي وين بلاصة ولا عندك صفحة كيفاش نتواصل معك؟ عاودي وري لهم تشوفي، عاودي. كاين اللي دخلوا دروك، راه 804، اللهم بارك. البنات، يلا البنات بارطاجوا لي live على اوسع نطاق. ولا 800. شعال فيسبوك؟ تيك توك. ندير لك. واه، في الصفحة قالت لك عاودي ورينا. كاين اللي دخلوا دروك باش يدخلوا، غادي نوري لكم. هايلة البنات، هايلة الصفحة تاعي، صفحة فيسبوك. ديروا capture البنات ودخلوا كليكو فيها البنات، غادي تلقوا الفيديو تاع الطريق épinglé. ديروا abonner تاني في التيك توك باش يوصل لكم كل جديد، خاطر غادي نولي ندير في التيك توك بزاف les photos. ديروا abonner، les j'aime، ندير les lives البنات même هنا باش تشوفوا، خطره ندير هاك، خطره ندير هاك، باش تشوفوا شكاين جديد كل يوم. البنات ديروا capture البنات. ça y est ديايت، حواجه حواجه حواجه، خواتاتي ديايت. يا دار البنات، كي جاكم هذا الموديل؟ شوفوا البنات، شوفوا اليدين les deux côtés. شوفوا كاين اللي تقدري تخرجي به هكا ما تكوني ماشي متحجبه. شوفوا هذا فيه deux modèles، فيه في القصير وفيه في ال manches. جبت لكم صحاب الحجاب خممت فيهم، وصحاب الغير المتحجبات خممت فيكم. شحال هادي يا اختي؟ من الصباح وانا نقول لك خاصني جلابه. حبيبتي آلية أميمة، غدوه ندير لكم live تاع جلابه، والله ما قدرنا. راني نوريكم les modèles الجدد اللي دخلوني اليوم، يعني الجديد، راني درت live للجديد. تبعتي لتونس؟ لا حبيبتي، كان هو كان طالع هنا تاني. البنات اللي راهي تتفرج فيا دير لي abonner باش يوصلها كل جديد، كل يوم جديد. البنات اللي راهي تتفرج فيا في التيك توك دير abonner، واللي راهي في الفيسبوك دير كذلك abonner في التيك توك. شوفوا البنات هذه ب les manches، شوفوا كي جاي les manches، زادوا لها هذه هنا. شوفوا البنات كما راكم تشوفوا، شحال حبيبتي في الخاص؟ شوفوا الموديل هذا مالكي. البسينه وين جاي الحانوت؟ وهران، دار البيضاء حبيبتي، وهران، دار البيضاء. دخلي la page للصفحه تاعي، ديري abonner. راهم يسينياليو فيك، ما فهمتش علاه كان طالع ها هبط. واه حبيبتي ال signal راه من ومن، حسبي الله ونعم الوكيل، راهم لاهيين لنا، حسبي الله ونعم الوكيل. شنو نقول لك، كان طالع 850، حسبي الله ونعم الوكيل. حتى هنا دخلت لكم حتى في التيك توك وتلبتونا. شنو نقول لكم، راني على قلبكم، هاني هاني هاني. البنات يلا طلعوا لي ال live، زهوا لي ال live البنات. ça y est déjà راني في الكمال. طيب درتها على خاطرها. justement شتيها شتيها هاي كي قلت لها قالت لك حاجة برا تلبسي هذه شحال خاطرش هو شتي جبتي فيه deux modèles. وا جبت هذا وهذاك. البنات اخر موديل لنهار ال live لنهار اليوم، هذا الموديل اللي دار ضجه وطلبتني عليه زبونه ووفرته لك الا راكي تستمعي فيا. ها ولا راه دخل بناء على طلبك يا حبيبتي، راه توفر. قلت لك شوفي ال live بالسبت ولا بالحد راه توفر حبيبتي. عاودي عيطي لي نقول لك والله حلوة عسل اسماء حبيبتي، الغيرة قتلتهم كل شيء. طب شكرا. امينه امينه والله لاني نرد حبيبتي، راهم يسينياليو فيك ما فهمتش علاه. على بالي حبيبتي راهم يسينياليو فيا، غالب في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا على مرض، ان شاء الله يزيدكم مرض على مرض. راني نرد حبيباتي، راني نرد. يلا البنات نقول لكم صاي نوري لهم غير صحاب التيك توك، نوري لهم هذاك شنو نقدم بدوني عندي باش ما نقدمش. عطيني نوري لهم هذوك ال sac بيهم بالاخر. كاين توصيل حبيبتي. البنات شوفوا لي هذا le sac به ب le talon تاعه، صباط talon. شوفوا البنات، شوفوا كي جاي فيه ال bleu، فيه الاخرى راه تما صح ماشي، فيه le rouge. البنات sac به بالصباط talon. البنات اللي تبغي موديل دير capture وتبعت لي ونجاوبها ونرجع عليها. فيه هذا ال noir، فيه noir بال doré و noir بال noir or surtout. البنات نجيب لهم غير ال sac شوفوه. نقول لك تما الصباط ثاني من تحت. عطيني هذوك اللي جبتهم اليوم هي باش نختم. ها voilà بال doré البنات، شوفوا كي جاي شباب، جاي classe كيما راكم تشوفوا البنات. شوفوا le sac تاعه كيما راكم تشوفوا، le talon تاعه شباب بزاف البنات. كاين هادو les sacs راهم باقيين لي زوج حبات التواله في ال blanc وفي ال doré البنات. شوفوا les mini sacs شابين بزاف strass يلتبسوا مع ملاءة ولا جلابه ولا je pense pas، كل وحده واش تقدر دير معاهم. الله يبارك عليك، شكرا، خرج عليك يهبل، شكرا. شوفوا لي هذا البنات les escarpins البنات، هذا شباب بزاف يلتبس روعه. دوك نلبسها لكم غدوه باذن الله، نوريه لكم كي يجي في الرجل، يجي حاجة top. شوفوا كي يجي راهم مصورين دوك من بعد تدخلوا وشوفوهم. كاين هكا ثاني اللي تبغي هذا الموديل، شوفوا كي يجي. هذا وفرته وريتها لكم كي كنت في تركيا، لابساته التركية تما وطلبتوني عليه وقلتوا لي اسماء جيبي لنا منه، راني وفرته لكم. كيفاش نقدر نتواصل معاك مريم حبيبتي؟ فايبر ولا واتساب ولا ميسنجر صفحه، ادخلي la page ديري abonner وبعتي لي، ولا بعتي لي في الفايبر ولا الميسنجر ولا الواتساب. numéro téléphone 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. ما تقدرش épingler ال numéro هنا وين؟ في اليوتيوب. شوفوا هذا وقت عندك تسيي من بعد خبشي في تاعك. 30. السلام عليكم. وعليكم السلام. واختي واختي هاي قولي حليها بشنطة. خلعتينا. حطي رقم في التعليق ورد وديري تثبيت له numéro. ما درتيش تثبيت وقيلا ما عرفتيش. Numéro 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات 07 93 11 20 30 ولا 07 74 21 41 11. والله ما قدرنا نتواصلوا معك. السلام ورحمة الله. فيها ال doré بالحزام. واه شوفوا البنات هذيك 19 عاودي حنبوك 07 74 21 41 11 07 07. بشرى كتبيه لي كتبيهم لي وندور لهم. ديروا غير capture البنات شباب ما شاء الله. شكرا حبيبتي، كتبيهم لهم في زوج وعطيني نعاود نرد لهم la page. وحده قالت لك حمو كاين توصيل اختي. oui حبيبتي كاين توصيل 58 ولاية. مرحبا بكم. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل روعه البنات. شوفوا البنات غادي يوخري بشرى. ها ولا ال numéro، ها ولا ال numéro 07 93 11 20 30 07 74 21 41 11. ها ولا البنات ديروا capture ليه. ها ولا البنات زي جيتي دروك صاي. البنات شوفوا لي دخلوني هادو les mules، حاجة classe حاجة top. شوفوا في حاجة في l'original البنات. شوفوا صحاب الصفحة تاعي انوار شام شكرا. هذا وين كيروطار. ها ولا وري لي ال deuxième فاطمة بشرى شواله هذاك الاخر الكحل صح. وراه قالت لك الاخرى شواله هاي لا هنا في الطيفور. بوقه الزرقاء قصتها. لا تجيك. شوفوا هذا ال mule، وري لي les deux باش نوري لهم كيفاش يجي. شوفوا البنات شوفوا كي يجي. بالله عليك صحة فطورك حبيبه. الحمد لله اللي راكي مليحة حبيبتي. انوار الشمس شكرا حبيبتي. شوفوا كي يجي. شوفوا البنات هادو في l'original، راكم تقروا made in Italy البنات. شوفوا les modèles اللي توفروا حاليا. قيسي الروبه الزرقاء اللي موراك تعيشي صح. غادي نقيس لهم des dédicaces لي صح. ارواحي واش راه فاطمة. واه ها نقول لك بيستا. هاي صورتيني بيها. عاودي جبتي لي غير les couleurs تاعها نوريهم جريه يا ال vert noir ولا عملها تجي بالعنب. عطيها الحزام. راني جاية. هاي la robe ال bleu، dédicace الفطوم فاتي حبيبتي، نقولها هاي la robe اللي عجبتك فاتي، dédicace لك عمري من بوتيك ملاك. هاي لا عمري la robe، كتاب لك نعاود نلبسها ونعاود ندير لك dédicace. signal هاك هبط ال live signal. والله يا اصحاب ال signal، شا باغي نقول لكم، عندك signal وني في الفترة غير وقالوها لي، جاتك شابه اختي. البنات، ما علي ان اقول لكم، نقول لكم صحة سحوركم، بارك الله فيكم، شكرا على الدعم، شكرا لكم البنات. البنات اللي راكم معايا في الصفحة بوتيك ملاك تدخلوا التيك توك، واللي راهم في التيك توك يدخلوا للصفحه تاعي، ديروا j'aime، ديروا abonner باش تشوفوا كل جديد وموديلات top des tops. عطيني غير عاود تليفونك ندورها لهم اخر مره. هذا الموديل فيه 3 couleurs البنات، فيه le noir بال doré وفيه ال vert وفيه ال bleu كما راكم تشوفوا. موديل اهبال، موديل شباب، موديل classe. على بالي بلي راهم يسينيالي، قلت لك اللي تلبسيها تخرج عليك. شكرا حبيبتي، ربي يخليك عمري. البنات، هيا لا الصفحة تاعي مرة اخرى بوتيك مالك، شوفوا كتبوا غير بوتيك مالك غادي تخرج لكم هذه la photo تاعها. شنو غادي ديري؟ يعطيها باش نقلب. كما راكم تشوفوا غادي كي تدخلوا للصفحه تاعي غادي تلقوا التيك توك وتلقوا الانستا، يعني غير كليكو فيه. شوف ها يلا البنات، الله يخليكم خفوا ديروا capture. ها يلا شادت المهم البنات راني قلت لكم ادخلوا للصفحه تاعي صحاب تيك توك. شكرا لكم، كنتوا حلوين معايا، كنتوا منورين معايا، ربي يخليكم ليا. اللي راهم في التيك توك ديروا abonner، j'aime باش يوصل لكم كل موديلاتي، يعني كل جديد تاعي. سلام اختي، رفدي portable واحد اخر في يدك. راني دايرة deux portables، راني دايرة تيك توك ودايره، c'est pour ça. المهم البنات نقول لكم صحة سحوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه، بارك الله فيكم، شكرا على الدعم، شكرا على ال partage، شكرا لكم راكم نورتوا معايا اليوم ال live. نقول لكم تهلاو في رواحكم، عن قريب مع موديلات جديدة. bisous البنات و bye bye. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة في ال live، ان شاء الله ما نكونش تقلت عليكم. تهلاو في رواحكم، صحة سحوركم، سلام و bonne nuit البنات.